لوبجيكتيف لوبجيكتيف ديال لا سيسيون كما قلت للناس راه ديجا درتها البارح. دابا غنعاودو على وديت هاد الناس اللي ما قدروش اللي ما وصلاتهمش الانفيتاسيون البارح. لوبجيكتيف هو نفهموا شنو هو نوت جي اس، نفهموا علاش دار نوت جي اس، باسكو الناس كيخدموا به وما عارفينش علاش كيخدموا به. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه نشوفوا اون ابي بنوت جي اس، نخدموها بنوت جي اس عادي. نشوفوا حتى جافا سكريبت، غندير لكم واحد الكويك ريفريش جافا سكريبت un peu les variables rapidement ou les tableaux, les boucles, les fonctions. إلا بقى لنا الوقت، وديك الساعة نخدمو اون ابي رابيدمون في نود، و اون ابي نفسها نعاودوها باكسبريس باش تشوفوا الفرق، باسكو اكسبريس كيسهل بزاف د الحوايج. هذه الاولى. هادشي فابور كنأكد عليها. لوبجيكتيف هو نبارطاجيو لي كونيسونس، نتعلم منكم، نعطيكم داك الشويه اللي عندي، نتعلم منكم وتعلموا مني. هذا هو لوبجيكتيف، ما كاين حتى شي حاجه اخرى من غير مور هادشي. فوالا، نبداو على بركه الله. دونك شنو غنشوفوا اليوم؟ غادي نشوفوا سيكوا نوت جي اس. بروميير بوين اللي غادي نشوفوا، نانستاليو نوت جي اس. جو سي با سي جو لي انستالي ديزانستالي ولا لا. غادي نحاول نديزانستاليه. الا كان ديجا مانستالي نعاودو نانستاليوه. الا كان شي واحد عمرو ما خدم به نانستاليوه. الا كنتو كاملين فايتين انستاليتوه نقصوا هاد لا بارتي. غنديرو كويك ريفريش ديال جافا سكريبت هنايا. ابخي نديفلوبي اون ابي بنوت جي اس، و نشوفوا سي كوا اكسبريس جي اس. سي ان فريم ورك دو نوت جي اس، دونك كيسهل علينا بزاف د الحوايج، كيعطينا بزاف د لي زوتي. وفي الاخر نعاودو نخدمو لا ميم ابي اللي خدمنا بنوت جي اس باكسبريس جي اس. فوالا، على فان د لا سيسيون الا كنتو انتريسي ولا عجبكم الحال ولا ما عجبكمش الحال او كور د لا سيسيون تقدروا تمشيو. اللي عجبو الحال وبقى حتى الاخر ديك الساعه ناجوتيوه في الجروب، وان شاء الله من بعد على حساب الوقت نبداو اون فورماسيون فريمون من سكراتش، ونمشيو فروم هيرو تو فروم زيرو تو هيرو كما كنقولوا. فوالا. الوغ à la fin de la science vous serez pas comme ça. في الاخر د لا سيونس هادشي اللي غنوريكم ماشي غتوليو تخدموا بحال هاد خونا هذا ديفلوبيو وانتوما مغمضين عينيكم. لوبجيكتيف هو غير تفهموا وتحاولوا غير ديروا واحد ريفريش وتفهموا علاش جا نوت جي اس وشنو كيديروا وشنو نقدروا نديروا به، ونديروا ان دي زيكزامبل. ماشي توليو دي سوبر ستار في الديفلوبمون على فان ديال 1 اور، سي امبوسيبل. دونك كوا نوت جي اس، باش نفهموا نوت جي اس خصنا نفهموا جافا سكريبت قبل منين تكريا في لي زاني 90 شنو جاي يدير. حكا ما بريزونطيش راسي، ما عرفتش واش نبريزونطيه ولا لا. وي وي بريزونت لنا راسك، دونك انا شرفنا براسك. سميتي رضوان. سميتي رضوان. جو سوي انجينيور في واحد الملتي ناسيونال امريكان. عندي 2 باك بلس 5، عندي ان ديبلوم دانجينيور وعندي ان ديبلوم في ديفلوبمون دي سيستيم دانفورماسيون. كنخدم هادي تقريبا 3 ans في هاد لونتربريز، وكنخدم على لي تكنولوجي جافا سكريبت في الباك اند والفرونت اند. وكنخدم دابا ديرنييرمون دوبي كيلكو موا في لا ديفوبس. كنخدم بلي سيرفيس ديال مايكروسوفت، كنخدم بالديفوبس ديال ازور، و كنخدم اوسي على تو سكي اوثنتيفيكاسيون، يعني داك لا جيستيون ديال لي دوني بيرسونيل ولا جيستيون ديال لوثنتيفيكاسيون ديال اون ابي ديال ان كليون في الفرونت اند وفي الباك اند، يعني في السيرفر اللي كان اوثنتيفيو به، وحتى حتى الانتيغراسيون ديال لو سيستيم دوثنتيفيكاسيون في الكوتي فرونت. فوالا اون غرو هادشي اللي كندير انا دابا. دونك باش نفهمو نوت جي اس، خاصنا نفهمو جافا سكريبت في الكوتي فرونت اند، لان جافا سكريبت منين جا في لي زاني 90 في اكزاكتومون في 95 ولا 14، واحد خونا كان خدام في نيتسكيب هو اللي كريا هاد لو لونغاج هذا. سماه جافا سكريبت حيت بغى يلصق فيه داك جافا باش يدير شويه د لا بيب، وهو نيت انسبيرا من جافا حيت ديك الساعه ما كان لا جافا سكريبت لا والو. وكريا هاد لو لونغاج هذا باش يدير داك التويشيات. راك عارفين في الفرونت للناس اللي خدموا ديجا بلا HTML CSS كنبقاو نحركوا بوطون نديروا دي زانيماسيون. هاد لي زانيماسيون كنديروهم بجافا سكريبت. كاين اللي كيديرهم بجيكويري وكاين اللي كيديرهم بدوطخ تروك، ولكن برينسيبالمون جافا سكريبت كريا باش يدير هاد التويشيات اللي هضرنا عليهم.
ما كانش مديور باش يخدموا به الناس الباك اند ولا يخدموا به في السيرفر نهائيا. جافا سكريبت دار لوديت الفرونت اند، فرونت اند باك اند. الناس اللي ما عارفين شنو هو فرونت اند باك اند، فرونت اند هو كوتي كليون، داك لابليكاسيون اللي كتشوفوا نتوما في النافيغاتور، والباك اند هو لا بارتي سيرفر فين كنديفلوبيو داك لي زابي اللي كنفورنيوهم للفرونت اند اللي كيكونسوميهم. دونك هذه هي ليدي ديال الباك اند فرونت اند. دونك جافا سكريبت في الاول كما قلت لكم تكريا باش يخدم في كوتي كليون. شنو كيطرا غيالمون تكنيكمون؟ ان فيزيتور ملي كنت شي واحد حال الميكرو، اوكي عافاكم كلشي يسد الميكرو بليز. لا كلشي يسد الميكرو، الله يجازيكم بخير. الو فين بقينا في منين peu importe la personne ملي كتكريو ماشي كتكريو ملي كتاكسيديو ان سيت ويب peu importe le site هسبريس ماروك كوفيد 19.ma ولا شو سميتو. ملي كتدخلوا شنو كديروا فريمون تكنيكمون؟ كديروا اون دوموند، دونك كتصيفطوا واحد لا روكيت، واحد لا دوموند لواحد السيرفور. واحد السيرفور سيرفور راه هو بيسي بالعربيه، يعني بيسي اللي هو il est très puissant qui il sert beaucoup de gens. يعني سيرفور بحال السرباي في القهوه، ملي كتجي انت كتقول له عطيني قهوه لا ميم شوز. حنا ملي كنتكونيكطاو لواحد لو سيت ويب كندومونديو اون باج، كندومونديوها بواحد اون روكيت HTTP، كنصيفطو كنقولو عافاك بغينا لا باج hespress.ma سلاش النيميرو د لارتيكل .html باغ اكزومبل. والسيرفور شنو كيدير؟ كيفهم انك انت باغي واحد لا باج HTML، كيصيفط لك لا ريبونس. دونك كيصيفط لك ان HTTP ريسبونس، كيصيفط لك شنو كيصيفط لك فيها؟ كيصيفط لك فيها لا HTML وجافا سكريبت. كيصيفط لك فريمون الجافا سكريبت، كيصيفط لك لو كود، ما كيصيفطش لك مكومبيلي، كيصيفطو لك هو نيت. والنافيغاتور في وسط النافيغاتور كاين واحد لو موتور جافا سكريبت اللي هو كي اكزيكوتي لو كود جافا سكريبت. جافا سكريبت كيتيكزيكوتا ماشي كيتكومبيلا. كاين فرق ما بين لا كومبيلاسيون و ليكزيكوسيون دو كود. جافا سكريبت سي ان لونغاج دو سكريبت. باغ اكزومبل جافا سي ان لونغاج كومبيلي، يعني كيتكومبيلا عاد تيتيكزيكوتا. il est trop كنسميوه جافا كنسميوه سي ان لونغاج او نيفو. مثلا سي سي ان لونغاج دو on va dire moyen bas niveau لانه il est très proche de langage machine. JavaScript c'est un langage qui s'exécute mais qui te compile. Alors donc في النافيغاتور كاين كما قلت لكم كاين الموتور جافا سكريبت على حساب النافيغاتور. كاين اللي النافيغاتور مثلا كروم تيخدم بالموتور جافا سكريبت V8، وكاين كاين مثلا موزيلا فايرفوكس كيخدم بمونكي. كاين ايدج، كل واحد عنده موتور جافا سكريبت ديالو اللي كيفهم جافا سكريبت وكي اكزيكوتي. دونك هنا جافا سكريبت كوتي كليون كيتيكزيكوتا في النافيغاتور ما كيتيكزيكوتاش في السيرفر. هذه سي تري امبورطون باش نفهموا نوت جي اس. دونك نعطيكم هنا ان اكزومبل ديال واحد لو لونغاج سيرفر اللي هو بي اش بي باش نفهموا لا كومباريزون، نديروا لا كومباريزون مع نود مع جافا سكريبت. دونك لو كليون بحال قبيله اللي قلنا كيصيفط اون دوموند. دونك لو كليون دوموند لا باج او سيرفر. دونك لو سيرفر كي يعرف ان لا بيرسون اكس صيفط واحد لا دوموند. دونك لو بي اش بي كي جينيري لنا لا اتش تي ام ال. هذاك لا اتش تي ام ال كيصيفطوا لينا le client, donc le navigateur, Chrome, Firefox, Edge, Internet Explorer, etc. و النافيغاتور هو اللي كيكزيكوتي لينا هاد لي باج اش تي ام ال، ماشي كيكزيكوتيهم، تيقراهم لان تيكونوا واجدين تيفهمهم هو. بحال ملي مثلا الا مشيتو لهسبريس بوينما ومشيتو لشي كتابه شي تيتر تما ديروا بوطون دروا انسبكتي، اطلع لكم في واحد، اطلع لكم لتحت واحد لتحت ولا في الجنب ولا الفوق، اطلع لكم واحد ديفلوبر تولز وتما كيكونوا لي زيليمون، يعني ديك لي باليز اش تي ام ال اللي تصيفطوا لنا من السيرفر، وهذاك النافيغاتور هو كيقراهم. هنا البي اش بي جينيري لنا هو لي باج اش تي ام ال، هو كاين في السيرفر ماشي في النافيغاتور. النافيغاتور ما كيفهمش بي اش بي. دونك هنا هاد لو شيما هذا شنو كيبين ان جافا سكريبت الا شفتو هنا كاين في كوتي كليون، يعني كيتيكزيكوتا ديما في كوتي كليون لحد الان كيتيكزيكوتا في كوتي كليون. دونك الا جينا لهنا نوت جي اس دابا، دونك نوت جي اس نقدروا نكومباريو واحد لونفيرونمون
اللي في السيرفر اللي كيسمح لينا اننا نيكزيكوتيو جافا سكريبت في كوتي سيرفر. جافا سكريبت دو باز كما قلت لكم مديور باش يخدم في كوتي كليون. دابا نود جي اس جا في 2009 واحد خونا جا ديفلوباه باللونغاج سي و سي بلس بلس دونك ديفلوبا داك لونفيرونمون ماشي تكنولوجي ويب ماشي فريم ورك نود جي اس سي ان انفيرونمون دو ديفلوبمون فين كنقدروا نديفلوبيو فيه جافا سكريبت كوتي سيرفر ماشي في كوتي كليون. قبيله كنا كنهضروا على جافا سكريبت كوتي كليون دابا كنهضروا على نود جي اس كوتي يعني كنيكزيكوتيو جافا سكريبت كوتي سيرفر. دونك شنو كيطرا هو بون مونكي دو طون غادي تسالي لا ريونيون في 10 مينوت. بون رابيدمون نساليو هاد اللعيبه ونعاود نصيفط لكم لي زانفيتاسيون نعاود نصيفط لكم اون اوتر انفيتاسيون باش نكملوا لا سيسيون. دونك فاش بقينا في نود جي اس سي با ان فريم ورك سي با اون تكنولوجي ويب سي ان انفيرونمون ديال ديفلوبمون فين كنقدروا نديفلوبيو جافا سكريبت كوتي سيرفر. يعني هنا نود جي اس نقدروا نجينيريو به دي باج اتش تي ام ال ونجاوبوا لو كليون ولو كليون ديك الساعه افيشي لنا داك لي باج اتش تي ام ال اللي صيفطنا له ونقدروا توجور نقدروا نيكزيكوتيو لو كود جافا سكريبت كوتي كليون. يعني نقدروا مثلا في اون ابليكاسيون ديفلوبي او نود جي اس نقدروا نجينيريو يعني نستخدموا جافا سكريبت باش نجينيريو دي باج اتش تي ام ال كوتي سيرفر ونقدروا وسط داك لي باج اتش تي ام ال نخليو دي سكريبت جي اس ونصيفطوهم للنافيغاتور وفي وسط النافيغاتور يافيشي لنا داك لي تروك اتش تي ام ال و ميم طون اكزيكوتي لينا لي اكزيكوتي لنا جافا سكريبت. فوالا نود جي اس عنده واحد النوطه تري امبورطون هاد القضيه هادي موديل نون بلوكون. دونك غنهضروا على الرابيديتي علاش نود جي اس معروف والناس كيستعملوه بزاف سورتو في ديرنييرمون دوبوي 2016 دي غروند زونتربريز بحال نتفليكس بحال جوجل بحال امازون ولاو كيديفلوبيو كاع لي سيرفيس جداد ديالهم ماشي كلهم ولكن لا بلوبار دابا ولا كيميغري للتكنولوجي نود جي اس. علاش؟ لانه الي تري رابيد وسورتو مع هاد الاركتيكتور ميكرو سيرفيس اللي جات في الاخر باش ديفلوبي ان سيرفيس رابيدمون ويكون بيرفورمون كيستعملوا نود جي اس. الوغ نود جي اس il est très rapide ça c'est de 1 on va نهضروا على لو موتور جافا سكريبت اللي كنكومبيليو به واخا في السيرفر يعني كوتي سيرفر كنكزيكوتيو به الجافا سكريبت سي لو موتور جافا سكريبت ديال جوجل كروم اللي هو V8 il est très puissant il est qui optimisé ou qui vraiment qui exécute le JavaScript très rapidement. ونهضروا على البوان الثالث هو ديال الموديل نون بلوكون c'est-à-dire الا شفتوا هنا على اليسار ليكزيكسيون ديال الكود في جافا سكريبت نورمال يعني كوتي كليون كيجي كيبدا يقرا الفيشي من الفوق لتحت كيبدا بلا لين الاولى لا لين الثانيه كيكزيكيتوها وكيبقى غادي طق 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 حتى كيسالي. سوبوزون واحد لاطاش مثلا تيليشارجي لو فيشي ان فيشي هذاك ليطاب الاولى تعطلات الا كانت مثلا خدات بزاف د الوقت غادي الجيران تيدقوا عليا حيت انا ضرب الغوت لو بقيت كنغوت يعيطوا لي على البوليس. تيليشارجي لو فيشي الا خدات الوقت بزاف غادي يتسنى حتى تسالي عاد يدوز ليطاب لا دوزيام ايطاب ومنين يدوز لا دوزيام ايطاب ما يدوز لا تروزيام ايطاب حتى يسالي لا دوزيام ايطاب وكيبقى غادي بحال هكا qui exécute le code d'une manière séquentielle. Par contre, le modèle non bloquant qui lance la première ligne, donc télécharge un fichier, ou si avec le téléchargement le fichier va mettre beaucoup de temps, غادي 12 la deuxième étape اللي هي faire autre chose. يعني هنايا هو في الاول بدا بلا première داز la deuxième la troisième هنا puisque هنايا la deuxième affiche le fichier elle dépend la première tâche لان باش تافيشي لو فيشي خصك تيليشارجيه دابا دونك هو داز من téléchargement الفيشي داز faire autre chose عاد رجع dès que c'est terminé tu affiches le fichier ما يمكنش تافيشي الفيشي وانت مازال ما تيليشارجيش ولكن او ميم طون واش انا نبقى نتسنى الفيشي يتيليشارجا عاد نافيشي ولا نمشي ندير حاجه اخرى عاد رجع منين تيليشارجا. دونك هنا نود جي اس هذا هو السيستم اللي كيخدم به ان موديل نون بلوكون كيجي اكزيكوتي واحد لا لين الا كانت غتاخذ الوقت كيلونسي كيدخلها في واحد ايفنت لوب وكيجي كيدوز لا لين سويفونت
وكيبقى غادي بحال هكا. الا كانت اي حاجه اي طاش غيكزيكوتيها كتاخد الوقت كيلونسيها وكيهبط. داكشي علاش هو غابيد. الا شفتو هنايا في لا رابيديتي، هنا الا جينا نتيليشارجيو مثلا بنود جي اس في الموديل بلوكون دو فيشي. لو فيشي الاول مثلا غياخد لينا 5 سكوند. دونك الا جا هو اكزيكوتابل بداك لا مانيير بلوكونت، غادي يتيليشارجي لو فيشي وغادي يتسنى حتى يتيليشارجا، عاد يدوز ليطاب سويفونت يعني يتيليشارجي الفيشي الثاني. باغ كونطخ لو موديل نون بلوكون اللي هنا الا شفتو كيلونسي لو تيليشارجمون، كيجي لونسي لو تيليشارجمون ديال لو بروميير فيشي وكيجي دوز ديريكتومون لو تيليشارجمون ديال لو دوزيام فيشي. يعني ما كيتسناش الاول عاد يدوز الثاني، كيلونسيهم اون باراليل. داكشي علاش هو اللي تري رابيد. ولا شفتو الفرق هنا باش نتيليشارجيو دو فيشي ça peut prendre مثلا 13 secondes alors que لتحت ça prend moins de 6 secondes. نقدروا نتيليشارجيو دو فيشي دونك il est plus rapide par rapport à d'autres langages. داكشي علاش الناس دابا ولاو كيستعملوا بزاف و il est très demandé في le marché de travail Node.js parce qu'il est très puissant. واصلا هو مخدوم بالسي وراك عارفين السي سي ان لونغاج تري بويسون و لي تري رابيد. داكشي علاش هو نوت جي اس كيستمد هاد لا رابيديتي ديالو من لونفيرونمون ديالو باش اللونغاج باش نديفلوبي. و اوسي نهضر لكم على الموتور جافا سكريبت في 8 هو واحد الموتور اللي ديفلوباتو جوجل و il est très puissant parce que qui vraiment qui optimise le code JavaScript قبل ما يكزيكوتي وكيبقى اندكسي لي ميثود وكي اكسيدي تري رابيدمون. يعني حتى نوت جي اس ولا عاونوا هاد الموتور في 8 باش يكون تري رابيد. دونك فوالا جو بونس راه غتسالي دابا لا سيونس ماشي لي سيونس ماشي لا سيونس. بقاو نتوما هنا غير زوم راه غادي يسالي حيت راه دار ليا 10 مينوت. بون نمشيو نتيليشارجيو غابيدمون نوت جي اس. دابا غنانستاليو نوت جي اس، غنانستاليو من السيت اوفيسيال. هنا كاينين دو فيرسيون، كاين الكورنت اللي فيها كاع الليتست فيتشرز يعني لي ديرنيير فونكسيوناليتي، وهنا ال LTS لونغ تيرم سيبورت اللي فيها اللي لا فيرسيون لي ستابل واللي كيستعملها لا بلوبار دي جون. نتيليشارجيو حنا ال LTS. اوكي فوالا تاك بارفي تاك. دونك ويلا تيليشارجينا نوت جي اس فين هو ها هو هنا نانستاليوه رابيدمون. عمرنا كنقراو داك ما كنقراوش داكشي اللي مكتوب تما عمر شي واحد قراه. تاك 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 فايتين خدمتو بلي زيديتور دو تكست بحال افيشي غير الشات. اوكي دابا تانستالي لنا نوت جي اس. باش نعرفوه انه تانستالي مزيان نوت جي اس غادي نحلو السي ام دي. الناس اللي فايتين خدموا بها راه غير واحد باش نقول لك كاع داكشي اللي كديروه بالكليك تقدر ديروه هنايا في السي ام دي بلي كوموند. غادي نشوفو غير واش تانستالي لينا مزيان. قبيله لا لاحظتو منين ديزانستاليتو راه منين كتبت نود موان فيرسيون قبيله راه طلع لي داكشي بالاحمر، طلع لي ايرور باسكو ما عرفش نود فهمتي. ونود هنايا نود بحال قلتي كتبريزونطي فاريابل دونفيرونمون في ويندوز بحال ملي كتانستاليو جافا. الناس اللي ديجا خدموا بجافا كتكري واحد الفاريابل دونفيرونمون جافا اللي كتسميوها جافا هوم الا بقيت عاقل، وكتسبيسيفيو لي ليان في داك ليب على الجي ار او ولا ليكزيكوتابل ديال جافا باش كيعرف انك ملي تكتب جافا في لي كوموند يعرف شنو هي جافا. دونك هنا غنديرو غير هنا عافاك ليكرون راه ما بيناش. علاش انا وي l'écran كحله. وي اوكي مشكلاش دابا ça marche مزيان. كيبان لكم مزيان دابا. وي خويا بارفي. اوكي دونك هنا درنا غير نود فيرسيون باش نشوفوا واش تانستالي لنا مزيان نود في البي سي ديالنا. يعني دابا عندنا
l'environnement ديال نود انستالي في البيسي ديالنا، يعني نقدروا نديفلوبيو جافا سكريبت في الكوتي سيرفر. نحيدو هادشي هذا. الناس اللي ديجا كيخدموا بجافا سكريبت راه كيستعملوا دي زيديتور دو تكست. انا كنستعمل ننصحكم تستعملوا فيزيو ستوديو كود، il est gratuit. télécharger Visual Studio Code وراه il est gratuit و il est très rapide حتى هو، حيت ديفلوبا بجافا سكريبت. راه مديفلوبي بجافا سكريبت Visual Studio Code. هنا غنحلو التيرمينال. هنا طلعت غير لا كونسول، يعني داكشي اللي شفتو قبيله، يعني سي ام دي، ولكن هنا ما كنستعملش سي ام دي، كنستعمل باور شيل. باور شيل هو بحال سي ام دي، غير هو زايد كيفهم شويه د لي كوموند اللي كيشبهوا لينكس، بحال مثلا مكادير باش تكري دايركتوري، باش تكري دوسيي، ولا تكري فيشي. تقدر تكري فيشي غير بسميتو، غير اش كيسميوه، غير بلي كوموند. هنا نمشيو حنا نكريو فيشي بالطريقه العاديه. نسميوه مثلا example.js. غادي نكتبو اول كود، غنكتبو اول كود. تقدروا تكريو حتى من النافيغاتور، من هنا من بوطون نيو فايل. هنا نمشيو للبيرو نحلوه رابيدمون. ها هو. دونك هنا نكتبو اول لين دو كود في جافا سكريبت كوتي سيرفر. هنا راه ما غاديش نيكزيكوتيو جافا سكريبت في النافيغاتور، غنكزيكوتيو في السيرفر بنود. مثلا هنا نقدروا نديكلاريو اون فاريابل اللي غنسميوها نون، ونديرو فيها مثلا واحد السترينغ بو امبورط. نقدروا نكتبوا اي حاجه، نقدروا نكتبوا زوم مثلا. هنا ليت، الناس اللي ما عمرهم خدموا بجافا سكريبت، ليت بحال سي ان مو كلي ريزيرفي جافا سكريبت او اس 6، حيت راه جافا سكريبت فيه دي فيرسيون. شحال هادي كانت فار في او اس 5 وقبل منها، وفي او اس 6 كاين كنخدم ملي كنديكلاري اون فاريابل كنكتبو ليت. هنا ديكلارينا اون فاريابل وغادي نافيشيوها تو سامبلومون غير باش نشوفو لو برانسيپ. ابخي اون فا الي تري رابيدمون في هاد الريفريش ديال الجافا سكريبت باش ما نتعطلوش فيه. ليدي هو نمشيو ديريكتومون رابيدمون الديفلوبمون ديال اون ابي، نطلعو سيرفر نود ونسيرفيو الناس، يعني نجاوبو لي روكيت جيت بان ميساج، سوا ان ميساج سترينغ، ولا غنديرو ديك الساعه نكريو ان تابلو، ولا اللي بغيتو نكريو ان اوبجي. هنا نقدروا نافيشيو لا فاريابل نون. عندنا console.log كتسمح لينا غير باش كتسمح لينا كتقدروا بها نافيشيو، كنلوغيو بها لي فاريابل في لا كونسول. ولا كوموند باش كتيزيكيتيو النود. هنا خصنا ديما نونجستريو لي فيشي، سينو غادي هنا خصني نعرف راسي فين بعدا. هنا جو بونس با انا في الديسكتوب، دونك غنمشي للديسكتوب. هنا غادي نلقى الفيشي ديالي example.js، وهنا نقدر نكزيكوتيه بلا كوموند نود. هنا شنو افيشا ليا لو كونتوني. هنايا هو الا شفتو زوم افيشا ليا لو كونتوني ديال لا فاريابل. دونك هنا ديكلارينا اون فاريابل سامبل دو تيب سترينغ وافيشيناها، دونك اون نا با في غران شوز. كاين دوطخ تيب دو فاريابل اللي نقدروا بحال لي طابلو، نقدروا نخشيو فيهم اما دي سترينغ دي شين دو كاركتير، ونقدروا نخبيو فيهم اوسي دي زوبجي. نقدروا نخبيو فيهم دي زوبجي، نقدروا نديروا فيهم دي نومبر. المهم توت لي تيب دو دوني نقدروا نخشيوهم في دي طابلو. ولي زوبجي راه دابا نهضر لكم عليهم. لي زوبجي جافا سكريبت c'est un ensemble de données regroupées de nature différente, de types différents. نقدروا نحطوا مثلا اوبجي وسطو نديروا فيه string، ونقدروا نديروا فيه نومبر، ونقدروا نديروا فيه اوبجي اخر، نقدروا نديروا فيه طابلو، نقدروا نديروا فيه بزاف ديال لي تيب ديال لي دوني. هنا نقدروا نكريو ان طابلو مثلا نسميوه دوني، ونقدروا نديروا فيه دي string مثلا دي فروي بحال البارح،
باش ما نحاولش نفكر بزاف. نديرو مثلا كيوي، بانان، نديرو اورانج، وهنا نعاودو نافيشيو الميم فاريابل بحال قبيله. Et pour être sûr que peu importe le contenu de la variable راه غتافيشها في la console. enregistrer نعاودو exécuter. دونك هنا كيافيشي لنا الطابلو ديالنا بارفيتمون. هنا كاين ندوزو لحاجه اخرى، كاين واحد النوطات اللي ديال لي بوكل لي لوب معروفين، نقدروا نديروهم في اي لونغاج راه كاينين، بحال فور بوغ الا كنتو فهمتي قريتو الالغوريثم. فور كاين في جافا سكريبت وايل، وكاين اوسي دو وايل كدير شي حاجه طونك واحد لا فيريفي واحد السانتاكس غتفيريفيا. وغنوريكم مور لي بوك، نوريكم حتى لي كونديسيون رابيدمون. هنا نقدروا نديروا واحد الحاجه، نقدروا نبوكليو على لو طابلو، ولا نقدروا نبوكليو على اي نقدروا نبوكليو ماشي غير بالضروره على طابلو، نقدروا غير نديروا اون بوكل باش نغيبيتيو واحد الحاجه. هنا نقدروا نافيشيو لو كونتوني ديال لو طابلو افيك لي بوكل. نقدروا نديكلاريو رابيدمون هنا لا سانتاكس، نخليكم تقلبوا عليها في جوجل. نديرو اي هنا لا كونديسيون تكون انفيريور على 11، ونديرو لانكريمونطاسيون على لا بوكل. وهنا نديرو كونسول بوان لوغ، وهنا كنديرو لاندكس ديال الطابلو كيبدا هنا من زيرو وكيبقى غادي حتى لافان. دونك هنا افيشا لنا بشي بحال قبيله، لان شنو درنا هنا بوكلينا على لو كونتوني ديال لو طابلو. دونك هنا افيشينا لين بار لين، يعني افيشا لنا لو كونتوني ديال لو طابلو. هنا كيوي، بانان، اورانج بحال هنا اللي شفتو هنايا. دونك هنا هادي سيت نوسيون اللي تري امبورطون ديال لي بوكل. ونقدروا نشوفوا حاجه اخرى اللي هي كنستعملوها ديما، اللي هي لي كونديسيون. اي سي تري امبورطون. شحال من بوك تيخرج لينا في لا فري في في لونتربريز على بديت سبب كونديسيون مشيتيها كتنوض القيامه. دونك لا كونديسيون سي سامبل، كدير سي الا طرات هادي ندير هادي سيتو. يقدروا مثلا نكريو فاريابل نسميوها اج مثلا، ونديرو 29 مثلا، ونديرو الا كان لاج ديالك صغر من 29 نافيشيو تي جون مثلا، وإلا كان لاج ديالك فايت 29 افيشيو تي فيو. دونك اج سوبيريور لا وي سوبيريور ل 29 مثلا افيشيو tu affiche string tu es trop vieux. ونقدروا نديرو une autre condition، إلا كان لاج ديالك inférieur على 23. قولوا لي هذا الكود ملي غادي اكزيكوتا ليكم في الشات شنو غادي افيشي لنا في لا كونسول. الا كنتو بصح متبعين غنعرفكم واش متبعين ولا لا، ولا نعستو. قولوا لي شنو افيشي. وقفت السؤال. خاصك تزيد واحد السينو، معليش ما كاينش شنو خصني نزيد؟ الا ما كانش صغار ولا كبار خاصو. شنو غيافيشي؟ قول لي شنو غيافيشي هنا ملي غنكزيكوتي هنا. شنو غيافيشي؟ ما عطينا والو جاش ما ما يطلع والو. صافي معلم فوالا ما عطينا والو، لان 29 ما تريتيناش لو كا
فاش اج كيساوي 29. تري بيان. داكشي اللي تقدر خاصك تزيد واحد كونديسيون وي اخرى باش هي هنا مثلا نقدروا نزيدوا ايكال، ديك الساعه هنا غادي ندخلوا في لا كونديسيون. دونك هنا غيافيشي لنا tu es trop jeune. تري بيان متبعين. شنو كاينه ثاني؟ كاينه اوسي لا نوسيون ديال لي فونكسيون جافا سكريبت. هنا هضرنا على لي فاريابل، هضرنا على لي كونديسيون، هضرنا على لي بوكل. كاين لي فونكسيون. فوالا فين هو نديكلاري اون فانكشن نسميوها تيست مثلا، وهاد فانكشن مثلا شنو ندير؟ نقدروا ندير فيها اون كونسول لوج رابيد. هادي هي السانتاكس ديال جافا سكريبت باش ديروا باش تافيشيو باش ديكلاري اون فونكسيون سميوها تيست، سميوها اللي بغيتو، وسطها تقدروا ديروا ان بوت كود اللي كيدير شي حاجه بحال مثلا صوم ولا اي حاجه. هنايا لو بوت غير باش تعرفوا لا سانتاكس ونعيطوا لا ميثود. سي سا لو بوت. مثلا tu es dans la fonction test. Est-ce que c'est intéressant هادشي اللي كندير لكم ولا نمشي ننقز نيشان النوض؟ انا بور مو نشوفوا لا نوسيون ديال الاسانكرون زعما هي شي حاجه جديده وندوزو بور موا. les autres انا نشوف الشات هنا conversation. voilà ok voilà عاود يتقطع عاوتاني مشكله معنا. وي اون باس. تشوف بغيتي تشوف لا نوسيون ديال لاسynchron ياك؟ وي لا كان ممكن. اوكي فين هو الشات؟ ماشي كلشي جاوب ولكن صافي الا كنتو بغيتينو ندوز. دونك مهدي اون باس نشوفوا هاد لا نوسيون ديال لاسynchron باسكو سي تري امبورطون باش تشوفوا داك النوطه ديال قبيله اللي هضرنا على نون بلوكون والبلوكون. ملي كتكون شي طاش كتاخد الوقت. جافا سكريبت راه ما كيتسناش كيلونسيها وكيكمل. الا بغيتو نقدروا نشوفوا هاد لا نوسيون الي تري امبورطونط في جافا سكريبت. بارفوا كيوقعوا لنا دي بوغ الا ما كناش فاهمين هاد لا نوسيون ديال لاسynchron ديال ان جافا سكريبت ما كيكزيكوتيش هكا دون مانيير سيكونسيال، كيكزيكوتي لو كود وكيتسنى كيقول كيصيفط الترافاي وكيكمل عاد ملي كيوصل الترافاي كترجع كيتسمى ان كول باك. كول باك بالعربيه تعرفت هو، بالفرنسي هو رابيل، ولا بالعربيه بحال كيعيط ملي كتسالي شي حاجه كتعيط على هذيك سوا لو ترافاي سوا اون اوتر فونكسيون سوا شي حاجه. ديزاكتيفيو عافاكم الميكرو الله يرحم لكم الوالدين. ديري ديزاكتيفي لا كاميرا شنو دابا من بعد كديزاكتيفي او جو بونس تي لو دروا باش انت ديزاكتيفي لي ميكرو. واخ انا غادي نبدا نديزاكتيف غنولي اوكي ميوت. ولا شنو فوالا اوكي اوكي. دونك هنا غادي نستعملوا واحد الفونكسيون سميتها set تايم اوت غير باش نسيميليو اون فيت اننا نشوف هاد اوكي نشوفوا غير كما كنقولوا نشوفوا غير شي حاجه كتعطل. هاد set تايم اوت كتيكزيكوتي واحد الفونكسيون ابري واحد لو نومبر ديال لي ميلي سكوند غير باش نسيميليو ان مثلا بحال قبيله هضرنا على لو تيليشارجمون ديال لو فيشي عاد لافيشاج. حنا غادي نعاودوا هاد لا ميم نوسيون ديال نون بلوكون ب ب ب ب ب فريمون بالكود. دونك هنا لا سانتاكس هي هادي. مثلا غنديرو حنايا 3000 ميلي سكوند مثلا.
دونك هنا شنو غيطرا؟ شنو كيدير جافا سكريبت؟ ما كيكزيكوتي لك لا فونكسيون هادي تيست. نقدر نحيد التيست نخليوها فونكسيون انونيم باش تيكزيكوتا بلا ما نعيطو لها. دونك هنا لا فونكسيون انونيم ديالنا اللي وسط سيت تاع مايوت ما غاتيكزيكوتا، يعني لو ترافاي اللي وسط داك لا فونكسيون ما يتيكزيكوتا حتى دوز 3 سكوند. هنا راه افيشيت 3000 حيت هنا سيت تايم اوت كتاخذ البارامتر، كتاخذ البروميي بارامتر كتاخذ اون فونكسيون. سي ان بو تريكي هاد اللعيبه هادي ديال في جافا سكريبت، ماشي بحال لي زوطخ لونغاج اموان كاين دوطخ لونغاج اللي ولكن في جافا سكريبت سي بيزار ان بو بارفو كتلقى ان فونكسيون كتاخذ اون اوتر فونكسيون كوم بارامتر، ولكن سي با ترو. هنا كتاخذ البروميي بارامتر فونكسيون، دوزيام بارامتر كتاخذ لو نومبر دو ميلي سكوند باش تيكزيكوتي داك لا فونكسيون اللي دازت في الاول، يعني وقع ان كول باك ابري 3 سكوند. هذا هو لوبجيكتيف. هنا افيشيو ان ميساج عادي باش نشوفوا جافا سكريبت كيفاش يكزيكوتي لنا الكود. دونك مثلا افيشيو وورد، فوالا. دونك هنا شنو افيشا الاول؟ افيشا هلو وورد، الوغ كي هي جات مور هاد لا فونكسيون. عاد افيشا لنا توي دون لا فونكسيون تيست هنا. علاش؟ لان شنو جا دار هنا؟ هاديك لا نونسيون اللي هضرنا عليها قبيله ديال غنمشي على الضو، لا نونسيون اللي هضرنا عليها ديال لا سانكرون ديال قبيله ديال لو سيستيم نون بلوكون. ايماجينيو كنا في لو سيستيم بلوكون كان غادي يتسنى 3 سكوند عادي اكزيكوتي لا لينيو 5 اللي عندنا هنا في الكود. دونك هذه هي لا نونسيون علاء ديال كول باك. يعني كي كول باك يعني كدير واحد كتلونسي واحد الحاجه اللي كتاخذ الوقت، ومني كتسالي بحال قلتي رابيل كترجع كتاكزيكوتا كتافيشا لينا. دونك هنا هذه سي اون نوسيون تري امبورطونط في جافا سكريبت كنستعملوها ديما. مثلا الا كنتي مثلا كديفلوبي اون ابي وكانت اون ابي ديالك كتستعمل اون ابي اكسترن، وداك لابي اكسترن كتاخذ الوقت، انت في لي زابي ديالك الناس كيعيطوا لابي ديالك ما تبقاش انت اشاك فوا شي واحد تصيفط لك اون روكيت غتسنى انت 3 سكوند عاد تجاوبو. شنو كدير؟ كتجي روكيت كتلونسي انت الروكيت اكسترن وكيجي عايط شي واحد اخر لابليكاسيون ديالنا. دونك لا ميم شوز كنجاوبو مثلا الا كان ما غطلبش ليا مثلا هذيك لابي اكسترن، دونك كنجاوبو كنتسنى هذيك لا ريبونس، ملي كترجع كنعاود نجاوب. يعني ما كنبلوكيش الكود، ما كنبلوكيش ليكزيكسيون ديال الكود ديالي. داكشي علاش هنايا كاين هاد لا نوسيون ديال اسynchron اللي تري امبورطون في جافا سكريبت. بارفو ما كنفهموهاش، ولكن هذا سي ان اكزومبل كي يلوستر تري بيان لا نوسيون ديال اسynchron. يعني ماشي بالضروره كتبتو لا لين الاولى غاتيكزيكوتا غتبان هي الاولى، ماشي بالضروره. الا كانت غاتيكزيكوتا ايميدياتمون غاتافيشا، الا كانت غتاخذ الوقت النوت جي اس راه ما يتسناهاش غيدوز للثانيه، ومني غتسالي غيعاود يافيشيها بحال هكا. فوالا دونك ندوزو دابا نطلعو سيرفور نوت جي اس. في نوت جي اس كاين دي بيبليوتيك دي ليبراري اللي كيجيو معاه باغ ديفو، بحال مثلا اتش تي تي بي، بحال كريبتو. الناس اللي كيخدموا كريبتوغرافي نوت جي اس ملي كيتانستالا في البيسي ديالنا ملي كيدخل لونفيرونمون كيجي معاه واحد لونسوم ديال لي باكيج بحال اتش تي تي بي اللي كتسمح لينا نكريو ان سيرفور اتش تي تي بي اللي هو به غادي نبقاو نجاوبوا الناس الا عيطوا لنا السيرفور. دونك هنا شنو غنديروا؟ غنكريو ان سيرفور وغنجاوبوا الناس بهالو وورد ولا باي حاجه ان سترينغ سامبل، ونشوفوا في النافيغاتور منين ندخلوا للسيرفور شنو غادي يجاوبنا. اوكي فوالا. دونك قبيله كنا درنا عيطنا لليبراري كما قلت لكم اللي كتجي مع نوت جي اس اللي سميتها اتش تي تي بي. غنعاودو نعيطوا ليها. لا سانتاكس هي هادي ريكواير باش كتعيط لشي ليبراري في جافا سكريبت في نوت جي اس. وهنا شنو غنديرو؟ غنكريو غنديكلاري اون فاريابل غنسميوها سيرفر ولا سيرفر، وتما هي فين نعيطوا ل HTTP. HTTP عندها واحد لا ميثود سميتها create server، هي اللي كتسمح لينا نكريو ان سيرفر. ومن بعد ملي غنكريوه غندير واحد ليسنينغ واحد البور غنختارو حنا باش يبدا كما كنقولوا يتصنت. اين فوا توصل شي روكيت كيجاوب، وهذاك الجواب حنا اللي غنتحكموا فيه. غنوريكم الكود.
دونك هنا غنديرو سيرفر نسميوه فاريابل سيرفر ونعيطو ل HTTP. عندها اون ميثود ها اللي شفتو هنا سكي بيان مع فيجوال ستوديو كود مع اي ايديتور ديال التكست البروغراماسيون كيدير لكم الاوتو كومبليت. هنا هاد لا فونكسيون بحال قبيله كتاخد اون فونكسيون كول باك اللي حنا غنديكلاريوها انونيم بلا كما كوريتكم قبيله كنعيطوا ليها بلا فونكسيون كنديروا لو مو كلي فونكسيون. هاد الفونكسيون هادي كتاخد دو بارامتر ريكويست دونك لا روكيت اللي دخلات وكتاخد ريسبونس لا ريبونس اللي هي تجاوب بها لو كليون اللي صيفط لا روكيت. دونك غيك حنا تقدر تسميها طاطا طوطو حداها تقدر تسميها اي حاجه. المهم الناس اللي كيستعملوا ديما اللي كيستعملوا نوت جي اس سوفون خصك ملي تكون كديفلوبي ديكلاري لي فاريابل باش بواحد الطريقه اللي يفهمها واحد اخر اللي جا قرا الكود ديالك. يعني ملي كدير غيك غيس كلشي عارف غيك هي ريكويست وغيس هي ريسبونس دونك سي بلو سامبل. دونك هنا غادي نديرو واحد غيس. دونك هنا حنا مشغولينش في لا روكيت انا سكي مانتيريس هو نجاوب لو كليون انا ما غنطريتيش هنا في هاد لو كود لا روكيت. دونك هنا ملي غادي يوصلني اون روكيت بامبورط لا روكيت بامبورط لا روت اش غندير غادي ندير واحد غيس بوين اند سي اون ميثود حتى هي في غيس اللي كتسمح لنا نجاوبو لو كليون اللي صيفطنا لا روكيت. دونك هنا نقدروا نكتبوا اي حاجه غنديرو هالو وورد مثلا كاين وورد واحد ماشي جوج. وهنا منين كرينا السيرفر ب http.create server كتسمعوني مزيان ياك حيت ما بقيتش باغي نغوت سينو غادي كتبوا لي غير في الشات. هو كنسمعك. صافي بارفي. دونك هنا غادي السيرفر غندير واحد ليسنينغ سيرفر ملي كتكري السيرفر ملي كتكري لا فاريابل سيرفر http.create server كترجع لو سيرفر. يعني لا ميثود عندها واحد لو روتور ديالها ودوك لو روتور هو السيرفر. والسيرفر باش تلونسي خصك دير واحد ليسنينغ على واحد البور. والسيرفر عندها الا شفتو كاين اد ليسنر كاين ادريس كاين كلوز كاين كونيكشنز كاين ايميت كاين ايفنت نيم كاين بزاف. حنا غنمشيو لهنايا ليسن باش نتصنتو في واحد لو بور ونقدروا نديرو 80 مثلا. هذا لو نيميرو د البور اللي غادي نبقاو نتصنتو فيه على لي روكيت اللي غيجيونا للسيرفر. دونك هنا الا هاد لو بوت كود هاد شويه هذا قدرت صافي كرينا به سيرفر ودرنا ليسنينغ ونقدروا نجاوبوا الناس. دونك هنا غنتيستي واش خدام هادشي ولا لا. دونك غنلونسيو لو سيرفر. نقدروا نزيدوا واحد الحاجه نقدروا نديروا ان كونسول لوغ باش منين يدوز السيرفر نعرفوا انه راه نديروا غير سيرفر is تعرفت. دونك لا سي بون. نمشيو للنافيغاتور. النافيغاتور غنعيطو لوكال هوست ونسبيسيفيو هنا كنديرو دو بوين كنسبيسيفيو البور. هنا غيجاوبنا. دونك هنا جاوبنا 2000 جاوبنا بهالو وورد. دونك منين عيطنا السيرفر يعني منين سبيسيفينا لو بور هنايا باغ ديفو كيلونسيه في لوكال هوست مي تقدروا تسبيسيفيو لو بور تقدروا تسبيسيفيو اوكي. باغ ديفو اي واحد تيديفلوبي اون ابليكاسيون في البي سي ديالو يعني لوكال كيلونسي اي تكنولوجي كتلونسي في لوكال هوست لانها معروف 127.0.0 معروفه لوكال هوست. دونك لو بور هنايا وملي كتعيط يعني كتصيفط روكيت نورمالمون كتصيفط روكيت وكيجاوبك لو سيرفور بهادشي اللي كتبنا ليه هنايا. دونك هنا نورمالمون جاوبنا غير باغ ديفو يعني هنا اللي عاودنا درنا لو فريش كيجاوب. باغ كونطخ حنا سكي بو ات انتريسون بور نو هو نديرو فريمون اون روكيت يعني نشوفو واش لا روكيت سي دو تيب جيت. لي روكيت ملي كيجيو سورتو ملي كنديفلوبي اون ابليكاسيون باك اند كيكونوا عندنا بزاف لي تيب ديال لي ميثود. مثلا عندنا جيت يعني تريكوبيري اون دوني عندك كرييت ملي كتبوست ملي كتكري اون ريسورس. جي جوست faire mute
mute, mute, voilà. Ok, parfait. Voilà. هنا déclarينا l'HTTP كاين serveur درنا listening سي بارفي صافي دابا هادي دخلت الراس. دونك شنو نقدروا نزيدو نقدروا نسبيسيفيو اون ابي هنا نديفلوبيو اون ابي جيت ونسبيسيفيو لا روت بحال اللي كنديرو في لا فري في ملي كنديفلوبيو اون ابليكاسيون باكاند كتسبيسيفي لا روت مثلا كدير سلاش كوموند سلاش يوزرز وديك الساعه على حساب لا ناتور ديال لا روكيت كتجاوب الا كانت كرييت كتشد لهاداك الانبوت يعني لا داتا اللي صيفط لك كتشدها تكرييها في لا باز كتقول سي بون كتجاوب الا كانت جيت كتمشي انت تقلب على لي دوني وتصيفطو حنا هنا ما غنديروش لين باز دو دوني ما غنتكونيكتاوش لا باز دو دوني سي با البوت اوجوردي ان شاء الله من بعد غنديرو منين نديرو فريمون انفورماسيون ديك الساعه فريمون نمشيو نكريو باز دو دوني نتكونيكتاو للباز دوني نديرو سكيما نكريو كلشي نديرو اما باز دوني سكيول اما باز دوني نون سكيول مي اوجوردي سي با البوت البوت هو باش تكتشفوا نوت جي اس الناس اللي ديجا عارفينه مزيان ولكن الناس اللي ما عارفينوش يشوفوا نقدروا هنا بلاص ما نجاوبوا بسترينغ عادي نقدروا نكريو اون فاريابل دو تيب اوبجي ونسبيسيو فيها لي دوني const pour déclarer une constante mais نبقاو في let نديرو data وهنا نكريو ان اوبجي ونديرو name مثلا name ونسميوه شنو ما بغينا سعيد مثلا وهنا نديرو age مثلا نديرو عنده 18 مثلا نقدروا نزيدو اش ما بغينا نقدروا نديرو كاع دو تيب طابلو نديرو ادريس مثلا ادريسز وتكون دو تيب طابلو ونقدروا هنا نديرو 150 rue machin Maroc. هنا نقدروا نصيفطوا دابا هاد الداتا ما عرفتش كتب لي الدي هنايا ما عرفتش شكون نقدروا نصيفطوا داتا في لا ريبونس هنا ولكن قبل ما نصيفطوها ملي كنصيفطوا داتا حلو غير اوكي دونك هنا نقدروا نصيفطوا داتا ولكن في الريزو ملي كنصيفطوا اون ريكيت ملي كنصيفطوا اون ريبونس باردون ما كنصيفطوش دي تيب بحال لوبجي ان اوبجي جافا سكريبت وما كنصيفطوش شي حاجه اخرى كنصيفطو كو دي سترينغ دونك هنا غنحولوا هاد الداتا سترينغ عاد نصيفطو للكليون باش نحولوه سترينغ عندنا واحد عندنا جيزون بوين سترينغيفاي معروفه كتحول لينا لي زوبجي لي دو تيب جافا سكريبت اوبجيكت كتحولهم لينا باردون لسترينغ دونك هنا سي اون ميثود اللي غتاخد ان سول بارامتر اللي هو داتا هنا غنشوفو كيفاش غادي يجاوبنا السيرفر نونجستريو ناريتيو السيرفر نعاودو نلونسيو ونمشيو نشوفو هنايا دونك هنا سي بارفي هنا جاوبني بلا داتا راه هادشي هو اللي كاين راه مكاينش شي حاجه اخرى في لا فري في هادشي اللي كنديرو يعني كديفلوبي اون ابي لابي شنو هي واحد الابليكيشن بروغرامين انترفيس واحد اللعيبه مع ناس كتهضر كتعطيك واحد لو سيرفيس تدير لك تقدر دير لك une création de ressources récupération de ressources modification de ressources suppression de ressources هنا on n'a pas spécifié هنايا peu importe le type de la requête كنجاوبوه باش نسبيسيفيو انه اوكي هنا باش نسبيسيفيو لا روكيت نقدروا نديرو في هاد غيك ملي كتصيفط لنا لا روكيت كيكونوا فيها بزاف ديال لي زانفورماسيون على لو كليون على لا ناتور د لا روكيت اللي مصيفطه على بزاف د الحوايج نتوما منين تمشيو من الدار تبغيو تمشيو للدار نتوما راكم في الدار منين تبغيو تيستيو حاولوا ديروا كونسول بوين لوغ ديال غيك وغتشوفوا واحد لوبجي كبير كيجي كيحولوا لك نوت جي اس لاوبجي جافا سكريبت وكتشوفوا فيه كاع لي دوني اللي كيجيو على لا روكيت اللي كيصيفطها لك ان كليون وبارمي لي شوز اللي كاينين في هاد لوبجي غيك كاين يو ار ال
دونك حنا شنو غنديرو غنسبيسيفيو اليو ار ال دونك غنسبيسيفيو لا روت ديالنا دونك ريك بوين يو ار ال ونديرو ايكال هادشي راه الناس اللي ديجا خدموا بجافا سكريبت عارفين ايكال معناتها واش هاد اليو ار ال لو كونتوني ديال اليو ار ال كي دون ريك خصو يساوي لينا هادشي حنا اللي غنكتبو ما بين لي زابوستروف دونك هنا نقدروا نديرو مثلا مي سلاش مي الا كانت اليو ار ال سلاش مي نجاوبو بهذيك لا داتا سينو تعال نشوفو شنو نقدروا نديرو باردون اوكي دونك هنا ندير هادشي اوكي هنا الا كان سلاش مي غادي يجاوبني بالحق الا ما كانش سلاش مي شنو غيدير شي واحد يكتب ليا باش نعرفكم واش متبعين ولا لا شنو غيطرا الا مشيت لونسيت لو سيرفور وما درتش سلاش مي واش كيجاوب ما يطلع والو نورمالمون. ماشي 404 لا ما يطلع والو ما يجاوبش ما يعرفش لان نود جي اس ملي كتسبيسيفي ليه انت لا روت انت حيدتي داك لا ريبونس باغ ديفو وليتي انت كتقول له حتى تكون سلاش مي عاد تجاوب راه غيبقى يدور هنا تيحبس تيدير تايم اوت ما غيديرش 404 لان ملي كيدير 404 ملي كتكون لا ريسورس انت كتعيط ليها وهي ما عندوش ديك الساعه انت كتريتي هاد لو كا حنا ما كنتريتيوش لو كا دونك انا غيبقى يدور حتى يدير تايم اوت على حساب انت التايم اوت اللي سبيسيفيك كاين التايم اوت باغ ديفو كاين في نود جي اس دونك هنا غيبقى يدور ساعه وما غيطرا والو دونك الا مشينا باغ كونطخ درنا سلاش مي هنا غيجاوبني هنا il va reconnaître la route دونك في الكود باش تجيريهم بجوج هنا نديرو else دونك هنا نديرو res بوين end ونديرو با دروت مثلا باغ اكزومبل on lance le serveur puis ولا هنا دونك سلاش مي خدامه بارفي الا حيدنا سلاش مي يقول لي با دروت دونك جيريت لي دو كا دونك هنا بهاد سلاش مي ديجا راكم ديفلوبي اون اي بي بناتيف يعني بنود جي اس وكتجاوب بان ريبونس هاد لا داتا هادي اللي شفتو هنا هاد لا داتا هادي تقدر تكون دي دوني اللي نتوما غتجيبو من اون باز دو دوني وتجاوبو بهم لي كليون يقدروا يكونوا لي دوني جايبينهم نتوما من نوتر ابي وكتجاوبو بهم ان كليون دونك هذا هو الكود اللي كنستعملو باغ كونطخ ملي كتكون لابي كبيره ما كنحطوش كلشي هنا في هاد ان سول فيشي كنكريو دوطر فيشي وكل فيشي عنده واحد لو رول بيان ديفيني كاين اللي كيجيري غير لي روت كاين اللي كيجيري لا كونيكسيون لا باز دو دوني كاين اللي كيجيري لا بيزنس لوجيك يعني اون ابي شنو كدير مثلا كتكري ان سيرفيس مثلا ديال اون كوموند مثلا كيفاش انت كتجري لا كوموند واش خونا اللي ديجا كوموندا اون كوموند واش نعطيه لو دروا ولا لا هادشي كامل كنسميوه اون بيزنس لوجيك وكديرها ابار في نوتر فيشي ان شاء الله ملي نديرو لا فورماسيون غادي نمشيو بشويه وغنوصلوا لهاد النيفو هذا باش نفرقوا كلشي وندوزو حتى لي بيست براكتيس نوريهم لكم اللي كنخدموا بهم فريمون في لا برودكسيون ديال كيفاش اوبتيميزيو لو كود كيفاش اوبتيميزيو لي بوكل كيفاش اوبتيميزيو لا ريبونس رابيد ديال الناس اون فا فوار تو ان شاء الله دونك هنا سالينا ان سيرفور عادي بنود جي اس دابا شنو نديرو نكريو ان بروجي ب ان بي ام نانستاليو اكسبريس جي اس ونشوفو لا ميم ا بي نديروها باكسبريس دونك هنا شنو نديرو غنمشيو نكريو ان دوسي في ديسكتوب نسميوه ديمو مثلا سان دوسي ندخلوا له ونكريو ونعيطوا للان بي ام نود ملي كيجي معاه نود باكيج مانجر ان بي ام هاد الان بي ام شنو كيدير كيسهل عليك كيعطيك سي ان اوتي اللي بيه كتبقى تيليشارجي لي باكيج اللي كديفلوبيهم لا كوميونيتي نود انت ولا انتي تقدر ديفلوبي ان باكيج هاد لو كود هذا تقدر تشدو وتحطوه في ان باكيج والناس يستعملوه الا كان كيدير شي حاجه مفيده بيان سور دونك حنا شنو كنديرو
ان بي ام نقدروا انستاليو ان باكيج بحال اكسبريس. اكسبريس شنو هو سي ان فريم ورك ان باكيج ماشي ان فريم ورك، ان باكيج مديور على نود جي اس، كيجي فوق من نود جي اس باش كيسهل علينا لو ديفلوبمون ديال لي زابي يعني الباك اند، وكيسهل علينا حتى لو ديفلوبمون ديال اون ابليكاسيون فرونت. يعني ملي كتاكسيدي للسيرفر كتجاوب اون باج اتش تي ام ال ولا كتصيفط اون ريبونس بدي باج اتش تي ام ال فيهم جافا سكريبت، ولا كدير فيه غير الباك اند والفرونت كديفلوبيه بون اوتر تكنولوجي بحال انجولار ولا رياكت جي اس ولا في جي اس. دونك هنا غنعيطو ان بي ام بوين init. منين تساليو هاد لا سيسيون سيرو طلعوا شويه على ان بي ام، سيرو طلعوا على نود، عاودوا ديروا هاد لو كود بوحدكم، راه كلشي كاين في جوجل، وتيستيو وجربوا فريمون، لان الا ما جربتوش عمركم تعلموا. داك لي كور بوليكوب وسير تبع كور في الاول تقرا شويه د لا تيوري مزيان، ولكن لا بروغراماسيون راه ماشي هي شي دومين اخر. لا بروغراماسيون خصك تبقى تكتب، خصك تيستي، خصك تبراتيكي، خصك تسول، خصك تقلب، خصك تكون تري كيوريو باش تعلم. دونك ان بي ام init بوست ديمو. دونك هنا كيعلقوا لي شنو الباكيج نيم لا فيرسيون، ماشي مشكل، انا كندير غير اونطري حيت هادشي نخليه باغ ديفو. انتري بوينت يعني البوين دونطري ديال لابليكاسيون ديالي ملي غيدخل، لان نود ملي كيكزيكوتي في البروجي كامل، كيكزيكوتي واحد لو فيشي، وهذاك لو فيشي كنعيطوا فيه كاع لي فيشي ديال لابليكاسيون. دونك هو ملي كيكزيكوتي داك الفيشي راه كيكزيكوتي لابليكاسيون كامله. تيست كوموند ما عندنا نديروها بور المومون، جيت ريبو ما عندناش ريبو، كيورد اوتور ليسونس اس اوكي. tu vois هنا كيقول لي واش هاد لوبجي سا تو فا، غندير له اوكي. دونك لا انيسياليزي ليا ان بي ام ان دوسي. الا مشينا حلينا لو هنايا الا حلينا هنا اوبن فولدر، مشينا للديسكتوب فين كرينا لو دوسي، هنايا هنا نلقاو باكيج بوين جيزون. هاد باكيج بوين جيزون هو فين كنجيريو لي ديبندنسيز، هو فين كان بحال قلتي كارت ديدونتيتي ديال البروجي ديالك. في سميتو فيه السميه، فيه لا فيرسيون، فيه لا ديسكريبسيون، فيه المين يعني الفيشي كما قلت لكم ديال انتري بوينت ديال لابليكاسيون، فيه لي سكريبت يعني ملي كيجي شي واحد كيدير ان بي ام ران ستارت ولا تيست ولا هادي، فيه لوتور، فيه ليسونس. دونك هنا شنو غنديرو، غنكريو ان فيشي ونسميو index.js، ولا نقدروا نسميوه data.js toto.js، سميوه اللي بغيتو. هاد لو فيشي هذا هو فين غنعيطو اكسبريس، ولكن قبل ما نعيطو الاكسبريس خلينا انستاليوه. دونك هنا عندنا واحد لا كوموند اللي سميتها npm install، وغنديرو موان سيف. هادي لا كوموند راه معروفه في اكسبريس، باش تانستالي اي باكيج و سورتو اكسبريس جي اس. كما قلت لكم سي ان فريم ورك اللي كيجي فوق نود جي اس، غير كيسهل عليك، هو راه ما كيزيد حتى شي حاجه خارقه للعاده، كيسهل عليك تخدم نود جي اس. لان ايماجينيو ان بغينا نديفلوبي اون ابي باك اند بنود، غتبقى دير دي اف وغيك بوين يو ار ال وهادي. باغ كونطخ افيك اكسبريس سي بلو سامبل، هانتوما غتشوفوا علاش. دونك هنا لا كوموند هاي هنا نكوبيو حنا من هنا كاع ونجيو نكوليو. دونك هنا غينستالي لينا الباكيج وهو كيتكلف كلشي. الا مشيتو هنا اللي مشيتو للباكيج بوين جيزون غتلقاو ها هو زاد لينا اكسبريس ديبندنسيز كما قلت لكم، زاد لينا اكسبريس ا فيرسيون 4.17.1. بارفي. دونك دابا نقدروا نستعملوا اكسبريس جي اس. هنا غنعيطوا بحال قبيله عيطنا ل اتش تي بي، نعيطوا هنا الاكسبريس، نديروا ريكواير بحال قبيله. ديجا عرفها بارفي. هنا غنسبيسيفيو غنكريو اون ابليكاسيون ولا سيرفر، نقدر نسميوه سيرفر، ونعيطو الاكسبريس باش يكري لينا ان سيرفر. يعني دغيا راه داكشي اللي درنا حنا قبيله. الا لاحظتوا هنا ما كاينش داك اتش تي تي بي كرييت وهادي سيرفر كيديرها هو اين فوا كتعيط الاكسبريس اونتر بارونتيز كيدير لك الخدمه، فهمتوا. دونك هنا نديرو سيرفر اللي درنا نيشان سيرفر بوين ليسن، غادي نسبيسيفيو البور بحال قبيله، وغادي يبدا يتصنت لينا بحال قبيله وغادي يجاوب. حنا لوبجيكتيف نعاودو نديرو داكشي اللي درنا قبيله بنود جي اس، نعاودو نديروه بالاكسبريس. دونك هنا شنو غنديرو سيرفر، دونك بوين عندنا نقدروا نديرو جيت، يعني بلاص ما نديرو حنا اف غيك بوين يو غيل كتساوي هاد لا روت، ونديرو اف غيك بوين ميثود كتساوي جيت،
نديرو غير server.get و express هو كيمشي يدير هذيك if.rec.url و if.rec.method كتساوي get. دونك هنا كنقولوا له server.get دير لينا اون ابي get. هنا لا ميثود كتاخذ جوج لي بارامتر، كتاخذ لا روت يعني بحال قبيله درنا سلاش مي، هنا غنديرو سلاش يوزرز باغ اكزومبل، وكتاخذ لا دوزيام بارامتر كتاخذ اون ميثود كول باك. الميثود كول باك راه قلت شرحت لكم راه هو الغابيل، يعني ملي كتوصل لا روكيت شنو اكسبريس كي اكزيكوتي داك جيت وكيتسنى انت شنو دير، يعني هذاك الكول باك ديالك. دونك هنا غنديرو مثلا سلاش يوزر، وهنا غنديكلارو اون فونكسيون بحال قبيله انونيم. اوكي دونك هنا في لا فونكسيون كتاخذ جوج لي بارامتر بحال قبيله ريك ريس، وهنا غادي غنجاوبو باغ كونط بنوت ميثود ماشي اند، غنديرو تقدر تجاوب حتى بان، ولكن نجاوبو حنا بسند يعني انفويي. نديرو ريس بوان سند، ونقدرو نصيفطو اون بروميي ليو، نقدرو نصيفطو هالو وورد ولا بو امبورط. دونك هنا انا تاك بارفي. نعيط نوض ندير index.js. لا نسيت واحد الحاجه، ما درتش ليسن. شوفوا ملي كتكودي لايف ماشي هي مسجل فيديو داير توتوريال، سي ديفيرون. ولو بيت اوسي انا كندير هكا حسن، راه بامكاني ندير فيديو نصيفط لكم فيديو ولكم تسيروا شوفوا داكشي. ليدي اون فيت يعني نكومونيكو اون ميم طون ونكودي معاكم لايف، باش حتى الا درت شي غلط ولا شي حاجه تشوفوه، وانتوما منين تعاودوا ديروا سميتو تعرفوا حتى لا مانيير باش تعقل انك راك غلطتي في شي حاجه. il reste 10 minutes. Alors je vais faire vite, c'est parfait. Alors listen en bureau, il reste 10 minutes. Ouais, 10 minutes. هنا غنعيط لو سيرفور وغنمشيو شنو درت 80 اوكي. دونك هنا تيقول لي كانوت جيت، هنا طلع لي 404 لان اكسبريس باغ ديفو كيجيري لي روت. ملي كيعرف شي روت كيصيفط لك كانوت جيت، يعني ما عرفش لا روت. باغ كونطخ الا درنا سلاش يوزرز هنا غيجاوبني سي بارفي، يعني بحال قبيله بالضبط، غير اكسبريس عنده روتور، عنده كيجيري لك شحال من حاجه، غيسهل عليك لا كرياسيون ديال سميتو، كيسهل عليك بزاف د الحوايج. ولا ميم شوز الا درنا ليت داتا بحال قبيله سي لا ميم شوز، نقدروا انفوييو ان اوبجي. اون فا فير سا رابيدمون باسكو سينون غادي تسالي لا ريونيون. ونديرو هنايا النيم، ونديرو هنا سعيد، معرفتش واش كاين سعيد هنا ولا لا. هنا نديرو اج، نديرو 18 طون. هنا نعاودو نديرو نحيدو هادي، نديرو جيزون بوان stringify داتا، نسجلو، نعاودو نلونسو لو سيرفور، نمشيو صافي. دونك سي لا ميم شوز، سي اكزاكتومون لا ميم شوز. قبيله درناها بنود ودابا درنا هادي سي اون ابي سلاش يوزرز، سي اون ابي جيت. نقدروا نعيطوا لها بوستمان، ها هو كاين هنا، ولكن سي با لو بيت اوجوردي نستعملوه، غير باش نوريه لكم. سي ان اوتي كيسهل عليك تبقى تعيط لي روكيت. هادي كاع ما وريتها لهادوك البارح. دونك هنا نقدروا نعيطوا نديرو لوكال هوست ولا نعيطوا هكا نيشان حسن. كوبيو هادي، هنا كنسبيسيفيو لا ميثود كما قلت لكم قبيله. كاينين بزاف، كاين get post put باش هما ابديت، وكاين ديليت، هادو اللي معروفين كنخدمو بهم. دونك هنا لا عيطت هنا كيجاوبني pretty، دونك نيم لاج سي لا ميم شوز. دونك هنا هذا هو الاوتي اللي كنتيستيو به، كنشوفو به لا بي ديالنا. دونك سي تو بور aujourd'hui.